حبيبي، شو تقول لو نطلع بالكريسماس نحتفل حالنا حال العالم؟ يا كريسماس عيني، احكي لي شو مسوي عشاء؟ حبيبي، هو هسه احنا وين طالعين؟ خلي نطلع نتونس، نروح بالمنتزهات، للمولات، حالنا حال العالم. شنو تريدين تطلعين بنص الليل؟ احنا ما عندنا نسوان تطلع بالليل، عرفتي؟ حبيبي، هسه راح اطلع بوحدي، غير انت وياي. ها، ايش قلت؟ ماكو طلعة، ماكو طلعة، انا قلت ماكو طلعة. حبيبي، يعني ما راح تطلعني مو؟ انا رايح انام وانت بعد سوى عشاء وتعشى ونام. حبيبتي، واقفة مو الشارع ازدحام، واكيد المطاعم ازدحامات ومولات هم ازدحام، وين نروح نطوي وجهنا؟ هسه تسوي لي عشاء وبعدين نتفاهم. ايه، المطبخ همين ازدحام. يلا امري لله، يلا امشي نروح. شوف حبيبي، هسه نشرت ستوريات وكتبت انا وزوجي حبيبي قاعد نتعشى ونحتفل بعيد الكريسماس. اليوم راح يموت القهر، اليوم كل ساعة نشر صورنا، اليوم طقيت 150 صورة، اليوم اظل انشر للصبح بيهن الا موت القهر. تدرين انا هم راح يقتلني القهر، لان المطعم اللي قاعدين فيه غالي، وعلى هذا العشاء يمكن لو انكتل لو اغسل المواعين، والفاتورة راح تجينا تهلهل. لا حبيبي، هو احنا شنو نزلنا حتى هالقد؟ انه ما يتجاوزين 30-40 الف. ايه، احكيها على الدبة، غير هسه اذا جتي الفاتورة 200 ألف انعم الله. ليلة سعيدة إن شاء الله، سنة خير وبركة عليكم. استاذ، الحساب 175 ألف زائد إكرامية العمال 25 ألف، مجموع الحساب 200 ألف. شنو، ايش دعوة 200؟ واحنا شو منزلين؟ ثاني شي العمال انا شو العلاقة بيهم؟ استاذ العزيز، احنا براس السنة الأسعار تتغير وتصير الأسعار في 2 في 3، لأن تعرف احنا هاي من على باب الله، وورانا آجارات وورانا عمال، انت لازم تطلعها براسك وبراس غيرك، وانت تطلعون براس السنة اكيد تتفايخين. لا يا الله، هسه ارتاحيتي، لا مسوي زغنبوتي بيدي ولا هالطلعة القشرة. زين استاذ، خصم ماكو إنه منا مناسبة راس السنة، لا تزيدون علينا. لا، ماكو اي خصم، نعتذر جدا. استاذ، انا عندي 100 ألف، شنو الاجراء سووا لي وتصير سد بسد؟ والله يا طويل العمر، يا اما تغسل المواعين وتنظف المطبخ تظل منا الباكر، يا اما جاسم عضله يشوف شغله وياك. لا يا الله، خل ادليني المطبخ، خل اروح اغسل المواعين احسن لي.